أعزائي المشاهدين متابعي برنامج صورة مصرية، حلقة خاصة وصورة مصرية مشرفة خاصة من داخل وكالة وزارة التربية والتعليم بالإسكندرية، ومعانا لقاء مع مديرية التربية والتعليم بالإسكندرية دكتور عربي أبو زيد. أهلا وسهلا بحضرتك يا دكتور، ونورتنا في البرنامج. شرفتونا ونورتونا، كل سنة وحضرتكم طيب. وحضرتك طيب. عايزين بقى ندي السادة المشاهدين نبذة عن السيرة الذاتية بتاعت حضرتك والقيمة والقامة في التربية والتعليم، والسادة المشاهدين يعرفوا مين دكتور عربي أبو زيد. اهلا بكم، كل سنه وانتم طيبين وشرفتونا، وكل عام وحضراتكم بخير والشعب المصري كله بخير. انا عربي ابو زيد احمد، دكتوراه في المناهج وطرق التدريس، عينت معلما للغه العربيه في اداره فرسود التعليميه ومحافظه جنة، ثم رئيسا لقسم التدريب باداره فرسود التعليميه، ثم مديرا لاداره رياض الاطفال بمديريه التربيه والتعليم في المحافظه، ثم مدير عام إدارة جوفة التعليمية، ثم مدير عام إدارة جوس التعليمية، ثم مدير عام التعليم العام في محافظة جنة، ثم وكيلا لمديرية التربية والتعليم في محافظة بني سويف، ثم مديرا لمديرية التربية والتعليم في سوهاج، ثم مديرا لمديرية التربية والتعليم في الإسكندرية. رحلة طويلة يا فندم مع التعليم ما شاء الله، يعني مسبوقة بالإنجازات والكفاح، وحضرتك طبعا قد المسؤوليه هنا في اسكندريه، وان شاء الله يعني من سمعه حضرتك في اسكندريه وداخل اسكندريه هنا احنا توجهنا لحضرتك وقلنا نعمل لقاء معاك على السمعه الطيبه والسبق التعليمي اللي ما فيش حد محتاج حاجه في اسكندريه هنا ما شاء الله. عايزين نعرف من وجهه نظر حضرتك تطوير منظومه التعليم من وجهه نظر حضرتك في اللي جاي ان شاء الله باذن الله تعالى. طبعا مديريه التربيه والتعليم في الاسكندريه جزء من وزاره التربيه والتعليم، ووزاره التربيه والتعليم جزء من جمهوريه مصر العربيه. فمديريه التربيه والتعليم في محافظه الاسكندريه تتحرك في ضوء الخطه الاستراتيجيه لوزاره التربيه والتعليم، اللي هي بالفعل تحقق الهدف التربوي والهدف التعليمي في الخطه الاستراتيجيه للدوله 2030 والخطه التنمويه الخاصه بجمهوريه مصر العربيه. فمديرية التربية والتعليم في محافظة اسكندرية تسير بشكل واضح في ضوء تحديد وفي تحقيق هذه الأهداف، وفي ضوء التوجيهات المختلفة، وفي ضوء الرؤى الواضحة والتوجيهات كمان للقيادة السياسية في بناء الشخصية المصرية. فمديرية التربية والتعليم شغال على عدد من المحاور: محور الإتاحة، محور النظم، محور الجودة، المشاركة المجتمعية، التواصل مع الجهات الشريكة. مديرية التربية والتعليم لديها علاقات وثيقة وشريكة مع كل الجهات ذات الصلة على مستوى محافظة الإسكندرية، بداية من الشباب والرياضة للجامعة للتضامن الاجتماعي. هنتكلم على حضرتك على الحاجات البروتوكولات، احنا عارفين ان حضرتك عمال بروتوكول، بس هنتكلم عنها في سؤال جاي دلوقتي. هنتكلم على البروتوكولات اللي موجودة مع حضرتك عملتوها دلوقتي. مديرية التربية والتعليم في محافظة الإسكندرية يعني تدار بشكل مهني بفريق عمل متكامل، يعني بينهم نوع من التخطيط وبينهم نوع من التواصل. الهدف الأول والأخير هو خدمة المواطن السكندري، هو رضا أبنائنا في داخل العملية التعليمية ورضا المواطن في الشارع، وتوصيل العملية التعليمية إلى الدرجة المرجوة بالنسبة لنا في داخل المعايير الخاصة بوزارة التربية والتعليم، وأيضا رؤية الدولة في تحقيق الهدف المنشود من العملية التعليمية. حضرتك دلوقتي الدولة والقيادة السياسية بتنظر لتطوير التعليم الفني، عايزين نشوف بقى رؤية القيادة السياسية في تطوير التعليم الفني الفترة اللي جاية إن شاء الله بإذن الله. طبعا زي ما أنت عارف حضرتك القيادة السياسية أولت التعليم الفني اهتمام كبير، وفي كل أحاديث السيد الرئيس بيتكلم على التخريج الفني، المتعلم المثقف الواعي الأمين. فده كان نهج واستراتيجية وضعت لوزارة التربية والتعليم، وبالفعل وزارة التربية والتعليم تحركت في هذا الأساس، وتحركت في تغيير نمط التعليم الفني وتغيير الصورة الذهنية لدى أولياء الأمور عن التعليم الفني. وده يمكن خلى وزارة التربية والتعليم اشتغلت الآن على مشروع كبير اسمه مشروع الجدارات في داخل العملية التعليمية في المدارس التعليم الفني الصناعي والزراعي والتجاري، أيضا المدارس التكنولوجية المختلفة والتوسع فيها. حاليا ما يقرب من 54 مدرسة تكنولوجية على مستوى الجمهورية، وهناك نوع من المزيد في السنوات القادمة. محافظة اسكندرية نصيبها نصيب كبير في هذه المدارس. هذه المدارس لها دور كبير في جذب أبنائنا وتوعيتهم، وأيضا تخريج فني قادر على المنافسة سواء داخليا أو خارجيا. وهنا أنا بقول إنه المنافسة الخارجية حقيقة
اولادنا لديهم اللغه، لديهم الامكانيات، لديهم القدرات، لديهم المهارات، لديهم كمان الشكل والالتزام والامانه في المنافسه على هذا الامر. المدارس دي بالفعل كان لها اثر كبير في جذب ابنائنا الناجحين. يعني يا فندم هي بتخلق عماله مدربه بس علميا طبعا. يعني عمليا وعلميا داخل المدارس. يعني ابننا اللي بيتخرج من هذه المدارس لديه المهاره واللغه ولديه كمان الامانه والاخلاص في العمل. فده ادى الى عدد كبير من ابنائنا السنه دي في محافظه اسكندريه اللي هم خارجين الصف الثالث الاعدادي توجهوا للتعليم الفني بنسبه كبيره، زاد